السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. معكم بوتيك توتا من قناة وصفات توتا. اليوم غادي نحط لكم حاجات تشوفوهم ان شاء الله يعجبوكم وبأسعار جيدة مناسبة. باش نبدو بسم الله. اول حاجة نبدو نخيروا حاجة. بسم الله. بون هاد لي بوا دو مانيكور، هذا مانيكور واجد. لي زونغ فيهم مانيكور، فيهم نورمالمون فيهم 12 لون. انا حطيت هنا بعض الالوان. عندنا aussi الشفار، هادو يديروا 50,000. حاجات دو بون كاليتي، يجو ناتور، ماشي طالعين بزاف وباسلين وباينين باللي شفار. سيرتو اللي تعرف تركبهم ولا لي كوافوز اللي يعرفوا يركبوهم يخرجوا حاجه الله يبارك. نسيت باش نقول لكم البري تاع المانيكور، لي بوات دو مانيكور، الاظافر هادو يديروا 35,000. عندنا ايميتاسيون تاع كيكو، يدير 65,000. حاجه دو بون كاليتي. نوت بودر، يدير ثاني 65,000. لي بواط تاعهم شويه صغيرين، فيه مرايه وفيه لي بونش تاعه. وعندنا حسب تدرج الوان البشره، الان والدو والتخوا. فوالا. عندنا لي بواط تاع مانيكور. هادي نورمالمون حاجه مليحه بزاف، هي صحيه. سيرتو رانا في وقت فيه الامراض وفيه الاوبئه، والانسان لازم تكون عنده حاجه اللي خاصه به، تديها معك عند لاكوافيز، عند استيتيسيان، حاجه خاصه بك. تي با اوبليجي تستعملي حاجه مستعملينها بزاف ناس وقادره تنقذ لك اي مرض. وجايه شابه وتجي في الصاك، حاجه شيك. فيها تاني كيفها لكن حجم صغير. عندنا لي باص فيهم مرايه، هادي يديروا 50,000. مزيان طريين، شفتو هكا لي بتيت في فيها الغاز. وكاين هاد النوعيه ثاني، هذه نوعيات اخرى ثاني ديال 45,000. عندنا هاد لي كوفري، فيه مشطه، فيه مغاص، فيه غاص كيما تاع الساشوار، مرايه، سلاك، وفيه ان بريزونطوار اللي تقدري تحطيه فوق لا كوافوز ويجي حاجه منظمه. دروك نروحو لي كوفري. عندنا ناتورال
فيه بارفان و ديودورون يدير 110,000. جماعه رانا نديرو ليفريزيون ا دوميسيل على مستوى وهران وضواحيها تما اوغون و لي زونفيرون تاع وهران. كوفري بور لوف يدير 65,000. فيه ان بارفان اي ان ديو وجاي وفيه لي كولور، فيه الاورانج الغاز البلو. بون يتبدل لودور على حسب لا كاليتي تاع على حسب لا كولور تاع لا بواط. كوفري اديان انا هذا يعجبني، نبغي نحط نده في لي كادو باسكو جاي شباب و بريزونطابل. فيه ان بارفان اي ان ديو. عندنا هاد لي زيبونج يديروا 20,000. كاين كوفري ناتوريل ناتيرا ماشي ناتوريل ناتيرا. فيه اون كريم دو كور، فيه ان بارفان اي ان ديو. جاي شباب بريزونطابل يوالم المناسبات تاعكم. كاين هاد لي ساك فيه زوج تاع لي فيرميتور وزوج تاع لي بوشات وفيه سنسله تجي هنايا. راهم هاد لي بوشات تري على مود. وفيه الالوان دوك نجيب لكم لي كولور تاعها صبر شويه. فيه المارون بالباج تاني جاي شباب. وفيه اوسي النوار بالغري لا ميم كاليتي. ومام الجلد تاعهم جاي متين، ماشي هذاك اللي يتعوج وزعما يقعد هكا شد روحه. سيرتو لي جون اللي يستحفظوا على لي ساك تاعهم يعرفوا كيفاش يرتبوهم. نجيب لكم واحد اخر ساك. كاين هذا الساك ثاني، هذه النوعيه فيه 4 كولور. انا اصلا نبغي نخدم لا بون كاليتي باش مي كليونتي يفرحوا بيها. فيه في النوار بالغري ثاني شباب. هاد العفسه راه عاودت ولات لامود مارون. نرجعهم ونجيب لكم حاجه واحده اخرى تشوفوها. واللي يبغي يشوف حاجه ولا يستفسر على حاجه قدو تجوا على لاباج تاعي شوبي شوب. مرحبا بكم، مرحبا بالجميع. بقاو لي هاد لي ساك بقى لي غير في الباج، جاي كلاسيك سامبل.
جبت لكم النوعيه تاع لي صاك اللي انا نبغيهم. صاك كبير، بون مانيش عارفه والله راح تبان مليح. صبروا شويه نخوي من لو بلون دو طرافاي تاعي هكا باش نقدر نوريكم حاجه علاز. اون مينوت، تكون الحاجه خفيفه احسن. نديباراسي لو بلون دو طرافاي تاعي. فوالا هكا نخدم بلوز علاز. هكا تشوفوه مليح. بون هذا فيه 4 كولور، فيه لو مارون تاني جاي كبير، وسيرتو اللي تكون خدامه وتدي فطورها وكلش يساعدها غايه الغايه. فوالا هنا باج. فوالا نوصلهم ونرجع. عندنا دي سيشوار براون توربو، فيه عدة ألوان، فيه لو نوار، فيه الروج، فيه الجري، وكاين دي بلاكيت. لي بلاكيت تاعنا اون سيراميك. هادي موريتكمش لي سيشوار. جاي شباب وشيك وجاي محاميين من هذا البوشون تاعها. هادو يجو دي كادو. هذا كاس وفيه شمعة. كاين هادو دي كادو. كاين هذا الناموس، هسا كاين هاد لي شال جايين دافين بزاف.
سيرتو للصباح هكا. هادو 85. كاين دي شال كاليتي مليحه، حتى حد لو مومون ما بين الربيع والشتا يديروا 30,000 راهم صالد. وكاين نوعيه ثاني واحده اخرى تاع لي شال دير 30,000 اوسي. كاع لي شال راهم صالد ابار هذاك لو بروميير موديل اللي يدير 85,000. هذاك شال ولا شارب كل واحد كيفاش يستعمله. ودروك غادي نروحوا حاجات تاع دراري صغار تاع للاطفال ما نسيناهمش. هذه دميه تاع باربي مع لا بتيت تاعها، وعندها بليزيور تونو دير 85,000. وهادو صوالح تاع باربي، سيشوار، مكياج، مساسيك، مرايه، مشطه. هادي دير 50,000. كاين دي كارطابل، دي بتي كارطابل بور لا كراش، فيهم لا رين دو ناج، فيهم صوفيا، هيلو كيتي. كاين ان اوتر موديل كيما هكا تاني. هذا ان ساك، هذا فيه غير الصبيره ما يجوش فيه كايات. هادو يديروا 65,000 وفيهم كاع، فيهم باربي. هادي نورمالمون صوفيا وقيله، هيلو كيتي ولا رين دو ناج. ميم في الكارسون كاين فيها سبايدر مان، فيها بنتان. هادي فلاش ماكوين. فوالا هذا ثاني كارطه بو كراش، فيها سبايدر مان. مش عارفه راكم تشوفوا مليح. هي 85. كاين دي تروس بور ليكول. بون حاجه اللي كاينه في الكارسون كاينه في الفيل، هو الديسان يتبدل. فوالا هادو لي تروس. نقدروا كاع نفكوا الزوجين. فوالا جايه كبيره ثاني، وترفد مليح الادوات. اهم حاجه تكون شويه سوليد باش تشد تكمل العام. هادو 42,000. هذا انوت موديل جاي يشبه للاول فهو لا كاليتي واحده اخرى. الاخر كاع ديسان كاع داير، وهنا فيها جهه تيسو وجهه ديسان. بور غارسون
كاين هذا الموديل ثاني، هذا داير 69000، حاجه فريمون دو كاليتي. وكبيره ترفد بزاف الادوات. فوالا هادو بورفيات، هادو يشبهوا هادوك لي بتي لي ساك تاع لاكراش، لا غاندوناج، محبوبة الجماهير. هذه تاني جايه كبيره وترفد بزاف ادوات.